نبدا بمعلومه قلنا امبارح ان في 22 مواجهه بين اسيا وامريكا الجنوبيه. ال 22 مواجهه دول فوز 3 تعادلات 18 هزيمه. حتى الفوز والتعادلات في الاربع مرات كانوا ضد مين؟ تشيلي، بوليفيا، كولومبيا، باراجواي. مش برازيل، مش ارجنتين. ده اول فوز يحصل على برازيل ارجنتين، وده دي تاني هزيمه للارجنتين تاريخيا من اي منتخب خارج اوروبا او امريكا اللاتينيه. ندخل الجيم. مبدئيا هيرفي رينار خد ريسك كبير في المباراه، انه ما يجعلش فيه اي مساحات بين الخطوط. ازاي؟ بانه لعب بخطين وقريبين جدا من بعض في اماكن مرتفعه. عشان تقفل تماما المساحات بين الخطوط قدامك اختيار من اتنين: اما انك ترجع تدافع في البوكس تماما وتستقبل اللعب عشان تقفل المساحات بين الخطوط، او انك تاخد البلوك ده وتطلع بيه لقدام وتاخد ريسك زي اللي خده هيرفي رينار. ريسك كبير، ريسك كبير، لكن هي القاعده الشهيره هاي ريسك هاي ريورد. فقدر من خلاله هيرفي رينار انه يقفل مساحات ميسي تماما. ميسي اللحظات دايما اللي بيفضل يتحرك فيها، ميسي اميز حاجه فيه من غير كوره. ميسي بالكوره كلنا عارفينه، بس ميسي اميز حاجه فيه من غير كوره انه يفضل يتمشى بيك، يهرب، يتمشى بالمدافع، يتمشى بعدين فجاه ياخد خطوتين يستلم الكوره. مفيش الخطوتين، لان اصلا المنتخب السعودي مفيش مساحات تستلم. عشان تستلم هتحتاج تنزل تستلم قدام البلوك مش جوه البلوك. مفيش مساحه انك تستلم جوه البلوك. على الجانب الاخر سكالوني ما كانش عنده حلول. انت عشان تكسر اوفسايد جيم صعب جدا تضرب اوفسايد جيم بالمهاجم او الاجنحه، محتاج حد من الاظهره او حد من وسط الملعب، حد غير متوقع. هو ما كانش عنده الحد ده وما اشتغلش على الفكره دي، كان دايما بيحاول يضرب الاوفسايد ما بميسي كان متوقع. او لو طاروا اوكي، بس بعد اول ربع ساعه انت فهمت. لكن دايما عايز تضربه بديماريا او بلوتارو او بميسي، صعب. الدقه الشديده جدا للدفاع السعودي كمان تحسب له جدا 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 الاوفسايد جيم. كم هيرفي اوفسايد في رينار الشوط الاول؟ 10 ال10 في المباراه. رقم كبير. هيرفي رينار كل رهاناته نجحت النهارده. عبد الاله المالكي اللي راهن عليه بعد الاصابه واحد من نجوم المباراه، كانو اللي راهن عليه بعد الايقاف واحد من نجوم المباراه، حسان تنباكتي اللي راهن عليه على حساب عبد الاله العمري. انا واحد من الناس استغربت جدا لما سمعت التشكيل. في رايي الشخصي هو وكانو نجوم المباراه، يعني نجم المباراه رقم واحد حسان تنباكتي وكانو من وجهه نظري، ثم العويس ثم الباقيين، لان ما فيش حد كان وحش النهارده. صالح الشهري اصابه طويله جدا والعوده، كل رهاناته نجحت، كلها بلا استثناء نجحت. سواء الرهان بحسان تنباكتي او الرهان باللعيبه اللي من شهر بالظبط كانت كل الناس بتقول مش هيروحوا اصلا كاس العالم. نقطة مهمة جدا في الناس اللي بتختلف مع هيرفي رينار، انهم دايما بيبصوا للاعب كرة القدم وهو معاه الكورة. هدي لك مثال لحاجات من غير كورة. النهارده المنتخب السعودي بيلعب بخطين 6-4، الستة دول هم مين؟ رباعي الدفاع والجناحين. فراس البركان وسالم الدوسري كانوا بينزلوا لادنى درجات عشان يقفلوا ويساعدوا سعود وياسر الشهرين ان هم يخشوا عمق الملعب. ففراس البركان النهارده عمل جيم غير عادي دفاعيا. صحيح. سالم الدوسري احنا شفناه في الجول، ما شفناهاش كتير. انت تعرف ان سالم الدوسري عامل 73 سبرنت عشان يعمل اللي انا بقول لك عليه ده؟ سبرنت دايما في المرتده وسبرنت راجع تاني عشان يقفل ال 6-4، طريقه 6-4 اللي احيانا بتبقى 6-3-1. هنا لو انت عندك لعيب من اللي انت بتحب تتفرج عليه بالكوره، مهاري اكتر، ممتع اكتر، جميل اكتر، بس مش هيقدر يعمل السبرنتات دي، مش هيقدر يلتزم الالتزام ده، كل الفريق هيبقى عنده مشكله. النهارده المنتخب السعودي لو تلاحظ مفيش اي مركزيه، مفيش اي اعتماديه على اي لاعب. اهم لاعب سعودي على مستوى الخبره والرؤيه هو سلمان الفرج، خرج منتخب لاعب عادي جدا. ما تاثر. اهم لاعب على مستوى المهاره والقدره على الاختراق هو سالم الدوسري. سالم النهارده لعيب مهم، لعيب مهم، لكن اعتماديه كبيره عليه لا. الاعتماديه الكبرى كانت على السيستم، والسيستم بيعتمد اكتر بالذات في ماتشات زي النهارده على اللعيب من غير كوره مش اللعيب بالكوره. في المقابل كل رهانات سكالوني فشلت. عدم البدء بليساندرو مارتينيز لم ينجح، البدء بتاليافيجو على حساب اكونيا لم ينجح، اشياء كتيره جدا جدا لم تنجح. بجانب الشجاعه الكبيره والصمود الكبير للاعبين اللي بداوا بدايه جيم تخض لكن عادوا، لكن كمان فرق المدربين كبير جدا. ورساله رساله اخيره للناس اللي بتنتقد هيرفي رينار: بص الاول بس وبعدين انتقده. طبعا. مبروك للجميع. يوم كبير جدا جدا للكره العربيه، فوز قد يكون اعجازي على مستوى التوقعات بالنسبه للمنتخب السعودي، واداء مشرف ومحترم جدا جدا من المنتخب التونسي امام المنتخب الدنماركي. الحقيقه يوم جميل جدا من اجمل ايام الكره العربيه، لكن اللي قدمه المنتخب السعودي النهارده شيء فعلا فعلا يفوق التوقعات، فعلا يفوق اقصى خيال اقصى المتفائلين، لان اقصى المتفائلين كان ممكن يتوقع اخطف واجري او تعادل باستماته، لكن تكون الطرف الافضل تكتيكيا. بالمناسبه لما نيجي نتكلم تكتيكيا هيبان الطرف الافضل باكتساح المنتخب السعودي. فالحقيقه فوز، نتيجه، شيء رائع،
مبروك لتونس كمان، اداء مشرف ومحترم جدا جدا امام الدنمارك. يوم 37 مباراه بدون 37 هزيمه. مباراة. فالمنتخب السعودي النهارده فرح ناس كتير، ناطقين بالعربيه وناطقين بالبرتغاليه وناطقين وفرح البرتغال. يعني في ناس كتير فرحت النهارده. تضرب. خد بالك احنا بنتكلم عن منتخب النهارده هو ابن منظومه الرياضه السعوديه، منتخب ما فيهوش محترفين بالخارج، منتخب ابن الدوري اللي تم الاستثمار فيه عشان يكون على اقوى شكل ممكن، وبالتالي ينتج اقصى درجه ممكن من التنافسيه، وبالتالي تنتج لاعبين على مستوى افضل. كنا بنتكلم في مباراه الاكوادور وقطر وقلنا الفرق البدني، صحيح. كنا خايفين من الفرق البدني. النهارده المنتخب السعودي على المستوى الفرق البدني كان ند تماما تماما تماما. طبعا حصل مجموعه من الشد، الاصابات، الارهاق في النهايه، لكن في طول المباراه ند، لانه جاي لعيب جاي من دوري قوي. طب الدوري القوي ده بقى قوي لوحده؟ لا، تم الاستثمار فيه عشان يكون قوي. فالحقيقه ان الكلمه اللي قالها الامير محمد بن سلمان هي مش هي سبقها خطوات كتيره جدا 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 في الكره السعوديه، ادت في النهايه الى ان مش بس المنتخب الاول، على فكره كل منتخبات الفئات السنيه بتقدم نجاحات كبيره جدا جدا على المستوى العربي وعلى المستوى الاسيوي. يعني انت تقصد ان الفوز هذا لم يكن وليد الصدفه؟ ده امتداد للخط، امتداد. ده مش يعني فوز المنتخب السعودي على المنتخب الارجنتيني ما هوش حدث هبط علينا من السماء، ده فوز بينتمي الى مجموعه من النجاحات والانتصارات سواء على مستوى الدوري او على مستوى منتخبات الفئات السنيه كلها تقريبا. فالكلمه الاخيره واللي انا بعتبرها كانت كلمه حكيمه نوعا ما، اهدى، لعيب رايح كاس عالم هو مضغوط، يعني مش هينفع تشحنه زياده او تحمسه زياده، هو مضغوط. نطالبكم بالفوز، نطالبكم هو مضغوط بالصعود للدور الثاني. اصل كاس العالم دي بطوله جنريشنال، يعني في جيل بيروح ممكن ما يروحش تاني، فلما لعيب يلاقي نفسه رايح كاس عالم هو عارف ان هو رايح حاجه ممكن ما تحصلش تاني لاي سبب من الاسباب، ممكن جيله يروح بس هو يكون مصاب وهكذا. فهو خفف الضغوط تماما، لكن سبق كل ده خطوات كتير قوي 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 على فكره، مش بس في كره القدم، في كل الرياضه السعوديه. تفضل ابو محمد. اليوم قناتين عالميتين اتصلوا فيه، قناه المانيه وقناه فرنسيه، يبغون مداخلات على موضوع المنتخبين. يعني انا حتى اسولف مع زميل عندنا مدير الاقتصاد في جريده الشرق الاوسط الاستاذ محمد الحميدي، قلت له استاذ محمد شوف من اللي اتصلوا علي اليوم، شوف صدى المباراه. والله متصل من المانيا ومن باريس، شوف صدى المباراه. يعني ما اسف اني قاطعتك غلا، لكن يعني هذا التاكيد ان اللي صار مش كره قدم، مش انتصار كره قدم فقط، وانما انتصار في كل انتصار للمشروع، صحيح، انتصار للوحده والتلاحم اللي قاعد شفناه احنا، صحيح، انتصار للحب اللي احنا اكتشفناه. انا اعتقد، انا دائما مؤمن فيه ان العرب يحبون السعوديه، صحيح، ما نركز احنا على الشواذ، صحيح، اللي ما لهم قيمه، يعني اللي يعني يتصدرون انهم هم اللي مثلا ما يحبون، لا، كل العرب